نحب نعرب اليوم على سعادتي بتواجدي في جهة صفاقس للإشراف على الدورية الجهوية لقسم الجوالة، وأيضا للاجتماع بفريق العمل المركزي الخاص برسالة الجوال اللي هو متمركز في صفاقس، يضم خيرة قيادات قسم الجوالة بصفاقس. الحقيقة سعيد أني اليوم نشوف معظم قيادات القسم اللي من خيرة منهج قسم الجوالة موجودين اليوم معنا في الاجتماع. اليوم ان شاء الله باش نستمعوا لمشاغل قتل العشائر، كيف كيف باش نطرحوا رؤية جديدة للقسم وبرامجه. ان شاء الله نوضعوهم اليوم موضع العمل، خلي قتل العشائر الكل يكونوا في بالهم التوجه جديد لقسم الجوالة، وان شاء الله الناس الكل تكون مبادرة كما وضعنا شعار السنة التشريعية هذه. نحبوا مبادرات في قسم الجوالة، نحبوا مبادرات في العشائر، وان شاء الله تكون انطلاقة جديدة لقسم الجواله وننهضوا بالقسم هذا اللي هو ركيزة اساسية في الجمعية نتاعنا. شكرا.